لأول مرة تعليق المهندس عادل القيعي على انتقال إمام عاشور للنادي الأهلي. خلينا نسمع ونرجع لبعض مرة تانية. الناس طبعا في صفقتين الاهلي عملوا بومينج. امام عاشور لانه لعيب منتخب، وكان لعيب محدش تخيلها طبعا، لعيب في الزمالك ولسه ماشي وراح الدنمارك فيها دراما وفيها كوبري. الناس بتقول كده. لا كوبري ايه؟ هو في كوبري ب 3 مليون يورو؟ مين كان يتخيل؟ ما هو الوقت الكباري غاليه يا عم. وانت لما تروح لميتلاند، طب ايه مصلحه ميتلاند؟ كسب ايه؟ يعني هو دفع 3 مليون، لما هو كوبري ده مش عايز له مليون بقى زياده. ازاي يبيعوا لا هو في حصل التجربه الاحترافيه بين الاثنين. انتوا اديتوا له نفس القيمه اللي هو اشترى بيها. ويمكن ما اعرفش هو اتكلف كام وخد، يعني هو اللي خده مننا مؤكد اقل من التكلفه بتاعته اللي كان دافعه من تكلفه اللاعب عليه في ال6 اشهر دول. على اعتبار خد مرتب، خد كذا. ازاي بقى هو يعني يعمل معايا كوبري عشان ليه؟ يعني على اعتبار انه اهلي به في الدنمارك يعني بيقال انه الاستاذ ياسين منصور اخوه عنده نادي في الدنمارك. ايوه، وافرض حتى انا ما اعرفش حقيقه هذا الامر ايه، حتى لو استاذ ياسين منصور هو صاحب المثل يعملها ليه كده؟ يعني ما فيش حد هيعمل حاجه كده. كان من باب اولى قال للنادي الاهلي روح اشتريه من اي حته، او اشتري اللعيب اللي يعجبك بالمبلغ ده. لو هي الفكره ان انا اضخ 3 مليون يورو، ما فيش كباري ده مش كوبري بقى ده نفق. ده برج البتاع ده، برج ايفل. امتى حسيت ان انت ممكن تدخل في صفقه امام عاشور او النادي الاهلي يخش في صفقه؟ مؤكد اي حد ما كانش متصور هذا الامر غير لما رجع. لا بما فيهم انتوا، بما فيهم احنا مؤكد احنا. يعني وهو ماشي من الزمالك ما قلتوش طب ما هو الواد ده لو لا وهو في الزمالك بقول يعني انا يوم ما اختار واحد زي ده ينفع النادي الاهلي. بتقول كده بيني وبين نفسي كراجل بيحب يعني الكوره. شايفه من اللعيبه اللي تفيد الاهلي. هو بيتطور، هو ما كانش كده يعني. هو من يوم ما كان في المحله واحنا عنا عليه وكاد ان يقترب. لا ده وقع. واخد بالك عنا عليه يعني هو لان موهبته هي متكلمه، بس صفاته الاراديه كلاعب كوره كويسه. يعني هو بيحب يتطور. ارجو ان هو شوف بقى، بما انك فتحت الموضوع ده، اي صفقه جت النادي الاهلي وفيها لغط، مصير نجاحها مش انه جه يوريني اماره في الملعب وعلاقته بالفرقه والتزامه وعلاقته بالجمهور في الموضوع في ايده، وان مفيش صفقه تحفيليه. اللي بياخد الصفقات عشان يحفل بيها ده بيأذي اللاعب وبيأذي النادي وبيأذي نفسه وبيأذي كنادي النادي طبعا، وبيأذي المفهوم بتاع كرة القدم. انا بجيب لعيبه انا محتاجه. طب انت حضرتك بتقول لي اصل كان فيها دراما. الدراما انك مش متخيلها. ان لعيب يمشي بعد 6 اشهر تجربته الاحترافيه تتوقف ويرجع، وبعدين مصاب، وبعدين الدراما دي يعني بدأت ازاي بقى؟ ما بدأت انها تيجي يعني امتى حسيت انه هو امام عاشور ممكن يجي؟ فبعض الناس المحيطين ممكن يجي. انت بتسأل يعني مش عادل القيعي او عباس مكان كنادي، خلاص مكان كنادي يعني انت وفي قرون استشعار وفي مجسات كده ناس بتحدفها لك، وفي واحد يتطوع يعني يدي لك معلومه يقول لك انا كنت قاعد مش عارف فين والموضوع جه يعني انما فكره ان انت تقول لي كوبري بناس تيجي بعد 7 سنين، يعني انت تفتح خطوط مع ناس عشان تيجي بعد 7 سنين. لا ده بقى ده 4 سنين و3 سنين. لا انا احمد حسن مثلا 12 سنه عامل علاقه معاه، والله هجيبك ما بتزهقش وبركات قعدت كام سنه زيهم 10 او حاجه كده. ما بتزهقش. بس عندك احساس انه مفيد. هو ده بتاع الاهلي. واحمد فتحي، لا احمد فتحي ده اهو مثلا. احمد فتحي هو في الاسماعيلي مرتين يروح شيفيلد ويرجع، وتاني مره راح شيفيلد واتباع. خلاص بقى بتاع مين؟ بتاع شيفيلد. كوبري اخر شيفيلد كوبري يعني مرتين. وابتدى يتردد ان الزمالك عايزه. استاذ ممدوح عباس دخل فعلا وقتها. هو طلع استاذ ممدوح عباس مع كابتن خالد وقال له انا انهيت كل شيء بس. فقلت له انا عايز اكون في لندن بعد بكره. قلت للنادي كده. كلمنا واحنا في لجنه الكوره، كلمت الكابتن احمد، هو انت عايز تيجي الاهلي؟ انت كل مره تقول لي عايز اجي الاهلي، بس استاذ ممدوح بيعلن انه خلاص خلص معاه. قال لي لا انا عايز اجي الاهلي.
قلت له لو جيت لك بعد بكره هخلص ولا هنقعد نتناقش؟ قال لي هتخلص. قلت له ما انا مسافر. ورحت خلصت؟ رحت وصلت الساعه 12 بالليل، خلصت 6 الفجر. هو الآلي بيمتاز بسرعه التحرك؟ وربنا بيسهل انك تقدر. انا فاهم طبعا كل حاجه توفيق، لكن هل من ضمن النجاح سرعه السرعه؟ اهم حاجه بقى روشته مجانيه للكل، وبما فيهم العاملين في النادي الاهلي. ايدك اليمين ما تعرفش ايدك الشمال بتعمل ايه. دي في الصدقه بس، لكن في كل شيء. لكن في الشغل بتاع لا ابدا. طب بعد الصفقه قول لنا بقى الشمال ولا حاجه ما الصفقه مش للتفاخر، مش ان انا عملت. لا دي تفاصيل الجمهور بيبقى خلاص خلصت، ده شغلي اتكلم فيه ليه؟ هو الصفقه مش جت، عملت شغل. انا امير على فكره، امير ده يعني بيستحمل كتير. لا الراجل بيبذل مجهود هايل جدا جدا. عارف. الفتره اللي فاتت دي ما كانش يتحقق 3/4 نجاحاتك الا لو انت معاك تيم كله واولهم امير. من اسرار نجاحه برضه ان هو شارب بينكم السكوت واللي يخبي اتمنى ان يكون، لان في ناس تقعد تقول لك هو اصله له فلان بيقول له فلان بيعيده. احنا مش عايزين حد يطلع يتكلم خالص عن شغله خالص. انا سمعت ان امام كان جالك البيت فعلا؟ لا والله ما حصل. ولا غديت؟ لا غدي ايه؟ وغديني وغدي يعني ما خلصتش معاه في البيت؟ لا خالص. امال كان فين؟ ما اعرفش، باين وعندك. ولا في بيته هو؟ لا الكلام القصص اللذيذه دي اللي بتتحكي احكوها للناس وسلوهم بس. خد مجهود صفقه امام؟ مجهود مع يعني النادي ومجهود يعني مع اي صفقه. مش في صفقات مجهده وفي صفقات سهله يا محمد. مش في يعني تفاوض مع ميتلاند تعبك شويه؟ لا هو ميتلاند جاله لحظه اقتنع ان امام عايز يرجع مصر. ما هو اقتنع بكده، والا ما كانش خد وده مع حد يعني. امام انت اول ما رجع مصر على طول كلمتوه؟ لا تاني وتالت، لا مش بالطريقه دي. يعني ايه على طول؟ احنا كنا عارفين انه جاي يقعد. لا انت بتقول لي قرون استشعار وحسيت ان هو لا لما قعد والدنيا طالت هنا وبدا الكلام بدات تحس ان هو عايز تعرف ان ساعات الاشاعات اللي بيطلعها، يعني واحد يقول لك ايه ده انت هتاخد فلان، انت هتاخد فلان، بتوحي لي بالفكر. زي ما حضراتكم سمعتوا كده، ده كان تعليق المهندس عادل القيعي مهندس صفقات النادي الاهلي وطبعا رئيس شركه النادي الاهلي. المهندس عادل القيعي اتكلم عن صفقه امام عاشور اللي هي طبعا كانت حديث الشارع المصري في الاونه الاخيره، نظرا طبعا ان اللاعب كان معروف بزملكاويته طبعا الشديده جدا، ولكن انتقل الى النادي الاهلي من ميتلاند. وكان طبعا الناس بتتكلم ده النادي الاهلي عمل زي كوبري كده عشان خاطر ياخده من ميتلاند على طول وتكون صفقه كيديه في نادي الزمالك. ولكن المهندس عادل القيعي قال مفيش حاجه اسمها صفقه كيديه. النادي الاهلي بيبص على اللعيبه اللي هي تستحق ان هي ترتدي تيشيرت النادي الاهلي او هو ان هو يكون مفيد او اضافه للنادي الاهلي، وبنبدا نتعاقد معاه او ان احنا نتكلم مع النادي المنتقل للاعب. فلو هو لاعب مفيد بنبدا نخلص في الصفقه، وده طبعا اللي بان في صفقه امام عاشور. ناس كتيره جدا اتكلمت ان هو كان راح للمهندس عادل القيعي البيت او المهندس عادل القيعي راح له البيت وخلافه، ولكن المهندس عادل القيعي نفى تماما هذه الاحاديث وقال ان دي كلها يعني احاديث مغلوطه جدا واشاعات. ولكن فكره امام عاشور جت منين؟ جت لما هو نزل مصر وابتدت الاشاعات تكتر، وابتدى في بعض من المقربين لامام عاشور يتكلموا ان هو عايز يجي النادي الاهلي وخلافه، وبالتالي النادي الاهلي تحرك على هذه الاشاعات وهذه طبعا الاحاديث اللي كان ناس مقربه لامام عاشور قالوها طبعا للبعض من مسؤولي النادي الاهلي اللي ابتدوا على طول اول ما لقوا الاخبار ديت انتشرت ابتدوا ان هم يتكلموا مع امام عاشور، واللاعب ابدى رغبته بالانتقال. وفي السابق طبعا زي ما قال شبانه ان هو كان سبق ليه وان هو مضى للنادي الاهلي وكان في غزل المحله. لحد هنا ده كان نهايه الفيديو بتاعنا. اتمنى لو وصلت معايا للنهايه تضغط لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديدنا. دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.